لا يؤلمني التقدم في العمر، فهو أمر محتوم، إنما تؤلمني بعض دروس الحياة القاسية التي أدركتها متأخرا، وقد خسرت خلالها الجزء الأجمل من عمري. لقد أصبحت رهين الماضي بلا شيء، فلم أكن شخصا سيئا مع أحد. لقد تمنيت الخير لكل من حولي، وقد مسحت دموع من يبكي، وابتسمت في وجه كل من يراني، وأنا بالفعل أحترق من أعماقي، ولكنني كنت أعيش دورا لم يكن أنا. سندت فيه الجميع بدون سند، فأسفي على زمن تغيرت فيه مفاهيم حياتنا. أصبحت فيه الطيبة غباء، والكذب ذكاء، وأصبح الصدق حماقة، والتواضع ذلا، حيث أصبحت أسامح لكي أرتاح، وأتناسى لكي أبتسم، وأصبحت أصمت لأنني لا أريد أن أجادل، وأتغاضى لأنه لا شيء يستحق، وأصبحت أصبر لأن ثقتي بالله ليس لها حدود.